السلام عليكم، أنا اسمي عبد الباري عادل محمد، مدرس الرياضة في ثانوية آسو مختلط. بيتي في قرية جالوزي ناحية آلتن كوبري تابع محافظة كركوك. قبل الدورة كان لغة عربي مالتي مو زين، يعني بصراحة شوية أفتهم بس ما أقدر أحكي ويا أحد، على مود أني أخاف يعني أحكي ويا أحد بالعربي يعني. بس الحمد لله هسه أقدر أحكي وأفتهم وأدبر حالي في كل مكان، يعني أني أروح للتربية مالتنا بالكركوك وأحكي الموظفين، ويعني الحمد يعني كلش زين. خلصنا شهرين من دورة والحمد لله أقدر أحكي وأفتهم، وتغيرت حكي وسمعي كلش. بالتدريب ممكن 3 سنوات حتى أتعلم نفسي، يعني بالتدريب، بس بالتدريب على نفسي. وبس وبالدورة يعني بدورتنا يعني حوالي شهرين الحمد لله يعني كلش تغيرت لغتي عربي يعني مالتي. بالنسبة هاي السؤال، بلي يعني أي أحد أحب تعلم اللغة العربية واللغة مالتها كلش ضعيف تقدر انضم هذا الدورة، وهذا الدورة كلش زين وكلش استفاد عليها. وبالنسبة لدرس ال live، أنا كلش أحب هذا الدرس وياها الدكتور سنجر، أنا كلش أحب هذا الدرس ال live وياها دكتور سنجر وسيد آسيا، يعني كلش استفادت الحمد لله. وبالنسبة لدرس التسجيلات هم أنا استفدت عليها. وبالنسبة ل staff الدورة الله شاهد كلش زين ويانا، يعني كانوا متعاونين ويانا ويجاوبون كل أسئلتنا الحمد لله، يعني كل زين ويانا هذا ال staff. وبالنسبة اقتراح، أنا ما عندي شيء، لكن أريد فقط أن تستمر في قيام هذا الدورة الجميلة.